صارت حاله انه الشيخ هاشم العلي احد شيوخ البو محمد، وهي معروفه هسه اعطيك اياها وتقراها كقصه كتبت عنها مسز بيل. هو والشيخ متيغي طلبتهم الحكومه زين واحتقلوهم، ومن احتقلوهم زين ظلوا بالسجن فتره ورادوا لهم كفيل. شيخ عرمش ركب زين من البصره وجا للعماره وكفلهم. من رد للمضيف سالوه قالوا له ما لك علاقه بيهم على صيتهم، قال لهم لا، لان هذول سجلوا تاريخ هاي وحده، والتاريخ ما ينكر. معركه النوافل الموجوده وكتب عنها عباس العزاوي. نعم. هاي تحسب للبو محمد، هاي وحده. والشيء